بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أحبابنا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم. تعالى النهارده نتعرض لظاهرة ونتعرض لقصة، القصة ديّة فيها حاجات حلوة كتير عاوزين نعرفها. واحدة من السيدات كانت متزوجة وكانت بتحب زوجها جدًا وعاوزة إن هي يعني تملى قلبه وما يشوفش حد في الدنيا إلا هي. وكالعادة وهي جالسة في جلسة نساء فبيتكلموا، فأشارت إليها إحدى السيدات وقالت إن في راجل حكيم في البلد ممكن يكون ساحر، ممكن يعمل لها عمل أو يعمل لها طريقة تأسر بهذه الطريقة قلب جوزها. طبعًا مشكلة كبيرة جدًا ومصيبة ابتلينا بيها في عالمنا الإسلامي وعالمنا العربي، الذهاب للسحرة الذهاب للدجالين والمشعوذين، وللأسف الكلام ده أدى لطامات. عندي قصص كتير جدًا صعبة جدًا ما أقدرش حتى أحكيها لحضراتكم، عن مشاكل كتيرة وأعراض هُتكت وبيوت خُربت بسبب هؤلاء الدجالين. فصرخة تحذير يعني عابرة كده، الله يبارك فيكم، احذروا هذا الكلام تمامًا، لأنه يخالف العقيدة ويخالف الشرف وبيؤدي لمشاكل كتيرة جدًا. المهم تعالَ نستفيد من قصتنا. هذه المرأة ذهبت لهذا الرجل وكان حكيم مش ساحر ولا حاجة، فقال لها: "حضرتك إيه المطلوب؟" قالت له: "أنا عايزة حضرتك تعمل لي عمل أو سحر، العمل ده يخلّي جوزي ما يشوفش حد في الدنيا، ستات في الدنيا إلا أنا بس." فالحكيم ده فكّر شوية كده وقال: "إيه الست الغريبة دي؟ أنا مش ساحر، الكلام ده غلط." لكن قرر إنه يدّيها درس تتعلم منه حاجات مهمة جدًا. قال لها: "حضرتِك عشان أعمل لِك اللي أنتِ عاوزاه ده، عاوز منِّك شعرة من رقبة أسد من الأسود." الست قالت له: "إزاي؟ إزاي أجيب لك شعرة من رقبة أسد من الأسود؟" قال لها: "ده الحل الوحيد اللي ممكن من خلاله أقدر أعمل لِك اللي أنتِ عاوزاه." خرجت الست من عنده وهي بتضرب أخماس في أسداس، يعني أجيب شعرة من أسد إزاي؟ المهم كلمت اللي تعرفهم وعملت زي اجتماع كده مع الناس وقالت لهم: إيه الطريقة اللي أنا أقدر أوصل بيها الأسد وآخد منه شعرة من غير ما ياكلني أو يفترسني؟ فأحد العقلاء قال لها: الطريقة الوحيدة اللي بتخلّي الأسد ما يفترس هو إنه يكون شبعان جدًا، الأسد بيفترس فقط لمّا يبقى جعان. فالست فكّرت فراحت للغابة وابتدت من بعيد لبعيد كده وبينها وبين الأسد مسافة كبيرة ترمي له لحمة، كل يوم في ميعاد محدد فطار وغدا وعشا تاخد لحمة وترميها للأسد. الأسد ابتدى يطمئن إليها وابتدى يتعود على إن هي بتجيب له اللحمة اللي هو عايزها، فابتدت كل شوية تقرّب من الأسد، تقرّب من الأسد، والأسد بقى بيتمدد قدّامها، هي مش خايفة منه وهو مش عامل ليها حساب ومش بيفكّر يفترسها لإن هي بتجيب له الأكل اللي هو عاوزه. في يوم من الأيام والأسد متمدد كده، ببساطة خدت منه شعرة من غير ما يحس وجريت بسرعة على هذا الرجل الحكيم، قالت له: "أنا حققت المطلوب مني ودي الشعرة اللي حضرتك عاوزها من الأسد. يالّا نفّذ طلبي." قال لها: "سبحان الله، يا أمة الله، أنتِ قدرتِ تروّضي أسد، مهما كان جوزِك عنده مشاكل تقدري تروّضيه، أنتِ عرفتِ إن المدخل لقلب الأسد واطمئنانه وحُسن معاملته ليكِ هي بطنه. في رجالة كتير المدخل ليها لازم يكون معروف بالنسبة للزوجة، ممكن يكون الأكل، ممكن يكون المظهر، ممكن يكون حاجات كتيرة أوي، اعرفيها وبعد كده هتلاقي نفسِك روّضتيه وهيطمئن لِك جدًا." دروس كتيرة نستفيدها من الموضوع ده. على الأقل تقدر تستفيد وتعرف حضرتك إن مهما كان أي إنسان في الدنيا ليه طريقة، حتى لو كان حيوان مفترس بنقدر نوصل له. الطريقة التانية إن إحنا لما يكون عندنا تصميم وإرادة على حاجة بنوصل مهما كان الموضوع صعب. الست قدرت تروض الأسد وقدرت تعرف مدخله. آخر درس عايز أقوله إن العلاقة بين الراجل والست علاقة تكامل، علاقة تعاون، علاقة إعمار للأرض، علاقة سكن ومودة. لازم الطرفين يقربوا من بعض ويحاولوا يوصلوا لنقطة اتفاق عشان الحياة تمشي بطريقة أفضل. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبكم هنا. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.